تعالوا نعمل مراجعة سريعة. لو أنا عاوز أعمل auscultation of the heart أشتغل إزاي؟ أول حاجة إزاي تكتب الكومنت، يعني أنت خلصت الأوسكالتيشن. أنت بتعلق على إيه؟ بعلق واحد على الهارت ساوند، بعلق اتنين إذا كان في ميرمر ولا لأ، تلاتة إذا كان في additional sound، أربعة بسمع البير اريا، خمسة بسمع البيز اوف ذا لانج. يبقى ديت الكومنتس، يعني بقول له الساوند اخبارها ايه، اذا كان في ميرمر ولا ما فيش، اذا كان في اديشنال ساوند ولا ما فيش، ايه اخبار البير اريا والبيز اوف ذا لانج. تعالى بس ناخد كومنت كده سريع. الهارد ساوند بعلق على الفيرست هارد ساوند وبعلق على السكند هارد ساوند، هما اتنين لا للامانه. لو انت قريت الكاردياك سايكل كويس معايا هتلاقي ان هما اربعه ساوند. الفيرست هارت ساوند ده closure of mitral tricuspid valve، السكند هارت ساوند ده closure of pulmonary and aortic valve. وهتلاقي انه ال 70% اوف بلاد اللي نازلين من الاتريا من الفنتركل بيعملوا فايبريشن، المفروض ان يدوني هنا ساوند. وتلاقي انه الاتريال كونتراكشن وينزل بقيه ال 30% المفروض يديني هنا ساوند، بس الساوندات دي نورمالي مش مسموعه. ليه؟ لانها ضعيفه. يبقى الساوند ده قوي فيتسمع والساوند ده قوي فيتسمع، لكن ده وده ضعاف جدا ما يتسمعوش. الا لو حصل مرض، المرض يقوي الساوند الضعيف ده فيظهر لي اس 3 ويظهر لي اس 4. المرمر، تمام، اذا كان في مرمر ولا لا. يعني ايه كلمه مرمر؟ يعني turbulence of blood flow. لو حد قال لك يعني turbulence of blood flow بمعنى ايه بالبلدي؟ طول ما الدم ماشي في خطوط مستقيمه ما يعملش صوت، لكن اول ما الدم ما يمشيش في خطوط مستقيمه يمشي في خطوط زي الموجه كده، هو ده ساعتها يعمل صوت. ليه؟ لانه الدم هو ماشي في خطوط مستقيمه ما يحتكش بجدران الهارت، بالوول بتاعت الهارت ما يحتكش بيها فما يعملش فايبريشن. لكن اول ما الدم يمشي ان ويفي فورم يحتك بالوولز، بيحتك بالفالف بتاعت الهارت، وبالتالي يعمل فايبريشن، والفايبريشن يتنقل للصوت. فلو في ميرمر يبقى عندي تربلنس اوف بلاد فلو. نمرة اتنين الاديشنال ساوند. الاديشنال ساوند بيقولوا عليها ايه؟ هو اس 3 واس 4. يبقى اس 3 واس 4 هعتبرهم اديشنال ساوند رغم ان هم موجودين في الكاردياك سايكل، لكن هعتبرهم اديشنال. ليه؟ لان هم نورمالي مش مسموعين، فهم بيتضافوا لما بيحصل فيه مرض. كمان هتكلم على حاجة اسمها كليك، هتكلم على حاجة اسمها سناب، هتكلم على حاجة اسمها رب. ايه كلمة البير اريا اوف ذا هارت؟ البير اريا اوف ذا هارت هي المنطقة الوحيدة اللي في الهارت اللي مش متغطية باللنج. هي المنطقة الوحيدة اللي في الهارت اللي مش متغطية باللنج. يعني لو انت حاطط سماعتك على البير اريا انت حاطط سماعتك على الهارت على طول. ودي احسن حتة تسمع فيها البريكارديال راب. ليه؟ لانه الرب دوت جاي نتيجة بريكارديال راب، يعني فراكشن، جاي نتيجة بريكاردايتس. طب ما هو ممكن يكون عندي بلوريسي، والبلوريسي بتعمل رب. فلو انا سمعت رب، الرب ده يعني فراكشن كده، احتكاك ما بين الفيسرال والبرايتال لاير. طب لو انا سمعت راب في اي حته في الشست، ما هو ممكن تكون جايه من الشست، تكون ممكن جايه من الهارت. طب افرق ازاي؟ لو سمعتها على البير اريا ما انت تحتيك هارت بس، يبقى جايه من الهارت. ليه تسمع اللانج بيز؟ علشان ادور على حاجه اسمها كريبيتيشن. يعني ايه كلمه كريبيتيشن؟ يعني فلويد انسايد الالفيولاي. طب ودي بتيجي مع ايه؟ تيجي مع الليفت سايد هارت فيلير. تمام، تعالوا نشوف بعد كده عندي ايه. يعني عندي حاجه اسمها اوسكالتاتوري اريا. انت هتدي الكومنت دول حلو، هتحط سماعتك فين؟ يعني انت هتدي كومنت، اتفقنا هتدي كومنت على الهارت ساوند، هتدي كومنت على الميرمر، هارت ساوند ميرمر اديشنال بير اريا. طب انت هتكومنت على الهارت ساوند والميرمر والاديشنال فين؟ هحط السماعه على الميترال اريا وادي كومنت على الساوند ميرمر اديشنال. هحط السماعه على الترايكاسبيد وادي كومنت على الساوند ميرمر اديشنال. هحط السماعه على البلمونري وادي كومنت على الساوند ميرمر اديشنال. هحط السماعه على الاورتيك وادي كومنت على الساوند ميرمر اديشنال. هحط السماعه على السكند اورتيك اريا وادي كومنت على الساوند ميرمر اديشنال. يبقى كده هنا واحد اتنين تلاته في كلهم واحد اتنين تلاته. ماشي، بعد كده احط السماعه على البير اريا اوف ذا هارت عشان اتاكد من الرب. بعد كده احط السماعه على البيز اوف ذا لانج. يبقى ديت كانت القصه بتاعتي.
طب هنا بقى تعالى وريني فين الاوسكالتاتوري اريا. حلو، هنا عندي حاجه اسمها الاوسكالتاتوري اريا سيرفيس اناتومي، وعندي حاجه تانية اسمها السايت اوف سكالتيشن. ايه القصه؟ همسك القصه الاولانيه ديت. بمعنى ايه؟ بص بس انا ديت انا هطول سنه في المراجعه هنا. انا هعمل المنظر دوت. ده عندي ده كده مين دوت؟ ده الاسترنم. جميل. الاسترنم دي هنا فيها حاجه هنا اسمها الانجل اوف لويس. حلو، اللي هي منطقه التقاء المنبريم بالبودي اوف ذا سترنم، وادي اذا في السترنم بروسيس. هنا قدام الانجل اوف لويس في عندي ريب موجود جميل جدا اسمه ريب رقم 2. تمام. تحتيه بيكون موجود في ريب اسمه ريب رقم 3. تحتيه هنا كده بيكون في ريب تاني اسمه ريب رقم 4. تحتيهم هنا كده في ريب تالت اسمه ريب رقم 5. يبقى هنا دي الريب. بعد كده تحتيهم في 6، وهي آخرها في 6، لأنه بعد كده 6 و7 و8 كلهم بيشتركوا مع بعض في نفس الانسرشن بتاع الاسترنم. جميل جدا. يبقى هنا تاني انجل اوف لوز، يبقى قدامي ريب رقم 2، وهنا قدامي ريب رقم هنا كده اهو 3، وهنا قدامي ريب كده رقم هنا كده 4، والى اخره. تمام. في عندي حاجة اسمها anatomical site service anatomy. دي اكتب قدامها كلمة anatomical site، يعني الفالفات اللي انت هتسمعها اللي هم البلمونري، الاورطة، الميترال، التراكاسبيد، موجودين فين في الاناتومي. يعني لو انا عملت عملية قلب مفتوح هفتح الاسترن، هلاقيهم موجودين فين. تعال نشوف مع بعض. في عندي حاجة اسمها الفيرست اورتيك اريا A1، ودي موجود قصاد الرايت سكند انتركوستال سبيس. يعني هنا دي هنا رايت هنا كده اهو بيقول لي كده اوبوزيت تو ذا رايت سكند انتركوستال سبيس. تعالى نعمل هنا كده، نعملها باللون ديت الاحمر كده عشان تبان اهو. رايت سكند انتركوستال سبيس، ادي الانجل اوف لوس، ادي السكند ريب، يبقى دي رايت سكند انتركوستال سبيس، يعني الاورتيك الفيرست اورتيك اريا موجوده هنا رايت سكند انتركوستال سبيس. تمام. فين السكند اورتيك اريا؟ اوبوزيت ذا ليفت ثيرد انتركوستال سبيس. ادي الانجل اوف لوس، ادي السكند ريب، ادي السكند سبيس، ادي الثيرد ريب، يبقى هنا اوبوزيت تو الثيرد ليفت. ايوه هنا انتر كوستال سبيس. ماشي. فين هنا بعد كده البلمونري اريا؟ ديب تو الليفت سكند ستيرنو كوستال جانكشن. يعني هنا خلينا ادي الليفت، هنا بيقول لي ليفت صح، يبقى دي الناحيه الليفت. سكند ادي السكند ستيرنو كوستال جانكشن، يعني موجوده هنا كده. ستيرنو كوستال جانكشن، كلمه ستيرنو يعني ستيرنم، كوستال يعني ريب، يبقى مطرح ما الريب رايح يعمل جانكشن في الاسترنم، يبقى دي اسمها البلمونري اريا. السكند اورتيك اريا حطيتها تاني اسمها ارب، اللي هي فوق دي، هو عادها تاني، يبقى دي معاده. هو اوبوزيت تو ليفت ثيرد انتركوستال سبيس. ليفت ثيرد انتركوستال سبيس، هي دي السكند اورتيك اريا، هي دي السكند اورتيك اريا، يبقى اسمها دي ايه؟ ارب اريا. يعني هو حط لها بس عادها تاني، هو متعاده تاني اهي، متعاده دي ايه؟ عاده تاني، بس حط لها الاسم اللي هو كلمه ارب اريا. tricuspid area behind the center of the sternum opposite to the left fifth intercostal space. ماشي. بص تعالى نعد مع بعض، تعالى نعد مع بعض. ده السكند ريب، يبقى تحتيه السكند سبيس. ده الثيرد ريب، يبقى تحتيه الثيرد سبيس. ده فورث ريب، يبقى تحتيه الفورث سبيس. ده فيفث ريب، يبقى تحتيه فيفث سبيس. يبقى هو بيقول لي هنا ايه؟ بيقول لي تمد عندك الرسمه بتاعتك سنه لتحت كده هنا، مديناها. بيقول لي هنا الترايكاسبيد اريا بيهايند ورا السنترال في النص of the sternum opposite to الليفت فيفث intercostal space. ادي الليفت وادي الفيفث، يبقى دي اسمها الترايكاسبيد اريا. طب الميترال اريا ديب تو الميترال ديب تو الليفت، يبقى الناحيه الليفت فورس، يبقى تعالى هنا فورس كوست سترنال انجل، يبقى هنا دي كده هنا دي الميترال اريا. يبقى لو انا كتبت هنا دي اسمها ايه؟ دي اسمها الاناتوميكال سايت. البلمونري هو اول واحد من فوق اهو، ودي اسمها الفيرست اورتيك اريا، ودي اسمها السكند اورتيك اريا او الايرب اريا، ودي اسمها الميترال اريا، واخرهم تحت كده اسمها ترايكاسبيد اريا. تمام. ودي اريات ممكن تيجي في الام سي كيو. يبقى هنا البلمونري اريا نقول الاول الناحيه، يبقى الناحيه الليفت، ونقول العدد يبقى السكند ستيرنو كوستال جانكشن. اورتا نقول الناحيه رايت والثيرد سبيس. السكند اورتيك اريا الارب، يبقى الليفت الثيرد سبيس. طب الميترال يبقى الليفت الفورس كوستوسترنال انجل. خلي بالك فورس انا بتكلم على ايه؟ اللي انا عملته بالاحمر دي حاجه اسمها
اناتوميكال سايت، علشان ده هيسأل فيها في الام سي كيو اناتوميكال سايت. وبعد كده راح قال لي طب استنى، بس دي مش الحته اللي هتحط عليها السماعه، في حاجات ممكن تتغير. يبقى تعال نشوف مع بعض. تغير اسكالتاتوري. اسكالتاتوري بقى تعال نعملها باللون الازرق. يعني انت هتحط السماعه فين؟ ده مكان الاناتومي، لكن انا عاوز اعمل حاجه اسمها اسكالتاتوري سايت. هتحط سماعتك فين حضرتك؟ هي دي هتبقى القصه. السماعه دي هتتحط فين؟ تعال نشوف مع بعض بقى. عاوز تحط السماعه على الميترال فالف، عاوز تحط السماعه على الميترال فالف علشان تدي كومنت على الساوند وعلى الميرمر وعلى الاديشنال ساوند، يبقى اوفر ذا ايبكس. فين يا جماعه؟ اوف ذا هارت. فين؟ الليفت، في الناحيه فيفث، ماشي. انتر كوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين. يعني تعالى هنا في الناحيه الليفت، الناحيه ليفت. وايه فيفث؟ يبقى فيفث يبقى هنا اهو فيفث. انتر كوستال سبيس ان ميد كلافيكولار لاين. يعني انت هتحط السماعه هنا عشان تسمع. اسمع ايه بقى هنا؟ اسمع الميترال. ادي الفرق اللي كنت عايزك تلاحظه معايا في المراجعه. يبقى لما يجي في الامتحان يسالك فين الاناتوميكال سايت اوف الميترال، بص هتقول له الاناتوميكال سايت اوف ميترال في الناحيه الليفت. ايوه في الفورس، تمام. ستيرنو كوستال جانكشن. فين الاوسكالتاتوري سايت اوف ميترال؟ تقول له في الناحيه الليفت، ماشي. الفيفث انتركوستال سبيس الميد كلافيكولار لاين. يبقى دي اسمها الاناتوميكال سايت، ودي اسمها الاوسكالتاتوري سايت. تعال نشوف الترايكاسبيد. Tricuspid valve is heard just to the left of the lower part of the sternal border near to the fifth and the left intercostal space. تعال نشوف tricuspid. الترايكاسبيد here to the left يبقى في الناحية الليفت، ماشي. lower part of the sternal border just near to الفيفث والليفت انتركوستال سبيس. يعني انت لو حطيت السماعة هنا هتسمع الترايكاسبيد هنا كده اهو left lower external border just near to الفورس والليفت انتركوستال سبيس. يبقى دي هتبقى منطقة ايه؟ دي هتبقى منطقة، دي هنا كده ودي هنا كده الترايكاسبيد. يبقى الترايكاسبيد لو جيت قلت لي مكانه في الاناتومي فين؟ هقول لك مكانه في الاناتومي behind السنترال، السنتر of the sternum opposite to الفيفث intercostal space، قصاد الفيفث intercostal space. طب لو جيت تقول لي طب بتحط السماعة فين؟ هقول لك هنا to the left of the lower part of the sternal border opposite to الفورث او left intercostal space. جميل. تعال نكمل مع بعض. طب البلمونري ارتر تسمعه فين؟ الحمد لله البلمونري ارتر اسمعه فوق الاناتوميكال زي هنا كده. السكند قريب جدا، بص ليفت ليفت وفي السكند انتركوستال سبيس، يبقى هيتسمع هنا كده يتسمع هنا كده بالظبط. يبقى الاناتوميكال سايت بتاعته فين؟ الاناتوميكال سايت بتاعته في الليفت سكند كوستوسترنال جانكشن، لكن الاسكالتاتوري ساين في الليفت سكند انتركوستال سبيس ده البلمونري اريا. يبقى اذا اللي انا عامله بالاحمر ده ايه؟ اللي انا عامله بالاحمر ده الاناتوميكال سايت، واللي انا عامله بالازرق ده الاوسكالتاتوري سايت. هو بكرر تاني، ايه الفرق بين الاناتوميكال والاوسكالتاتوري؟ الاناتوميكال ده مكانه في الاناتومي، يعني في التشريح. لو انت فتحت الهارت هتلاقيه تحت الحته دي. لكن الاوسكالتاتوري انت بتحط السماعه فين عشان تسمعه. تقول له يا دكتور طب ليه ما بحطش السماعه فوق الاناتوميكال؟ لا، احنا لما حطينا سماعه لقينا احسن حته بنسمع فيها الساوند بتاع البلمونري في الحته دي، بعيد سنه عن الاناتوميكال. طب ليه؟ لان ممكن يكون الاناتوميكال فوقيه في بون، فبالتالي يعيق نقل الصوت بطريقه كويسه. ولكن ممكن تسمع انه الصوت بتاع البلمونري فالف بيراديت لحته ما فيهاش بون، فتسمع الراديشن بتاعه احسن ما تسمعه فوق الفالف نفسه. تمام. وهتلاقي ده كل ده موجود في محاضرة الشرح بالتفصيل. الاورتيك فالف از هيرد اوفر ميدل اند اوف الرايت سكند انتركوستال سبيس. يبقى هو بنفسه بيتسمع في مكان الاناتوميكال هنا السكند رايت انتركوستال سبيس، ده الفيرست اورتيك اريا. والفيرست والسكند اورتيك اريا بيتسمع برضو في الليفت ثيرد انتركوستال سبيس. يبقى كل واحد بيتسمع. القصة سهلة بالنسبة للأورطة. يعني الفيرست اورتيك اريا هي الاناتوميكال، وهي الاوسكالتاتوري، والسكند اورتيك اريا بنفس بنفس الطريقه. يبقى دي كانت مراجعه لايه هي كلمه الاناتوميكال سايت وايه هي كلمه الاوسكالتاتوري سايت، وتقدر تسمعوها تاني وتقدر تشوفوها في المحاضرات الكبيره.
ايه الكاردياك ساوند؟ الهارت ساوند في عندي حاجه اسمها فيرست هارت ساوند، وفي الفيرست هارت ساوند ده اللي هو كلمه لب. لب ده شكل الصوت، لب ضب لب ضب، يعني لما تحط السماعه هتسمع كلمه لب، هتسمع صوت بحرف لب. occur at the beginning of systole، ده بيحصل في بداية السيستول، وبيكون represent the closure of الميترال والترايكاسبيد فالف. هو single heart sound، يعني صوت واحد لأنه الميترال والترايكاسبيد بيقفلوا مع بعض، فهو سنجل. وأحسن حتة تسمعها فيه أيوه الميترال اريا، وما تنساش اللي هي الأوفر ذا ايبكس، اللي ما تنساش إنها الليفت أيوه فيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين. وأحسن حتة تسمعها فيه، أنا بقول كلمة أحسن عشان ايه؟ اللي هي مسموعه في الفيرست هارت ساوند، مسموع في كل الاريا بتاعت الهارت، لكن احسن حته يسمع فيها الميترال والترايكاسبيد. والترايكاسبيد ناحيه الليفت اللي هو الاسترنال بوردر، عند سبيس 4 وكام؟ عند سبيس 4 و5. السكند هارت ساوند، سكند هارت ساوند اسمه دب، ومارك ذا ستارت اوف ذا ان دايستول، يعني هو بدايه الدايستول. يبقى اذا الفيرست هارت ساوند هو بدايه السيستول، والسكند هارت ساوند هو شكل او كتابه الصوت بكلمه ضب. يعني انت لما تحط سماعه تقول، اقول لك اكتب الصوت اللي انت سامعه، فتقول لي سامع لب ضب ضب. وده بداية الدايستول، وده كلوجر اوف ذا اورتا والبلمونري فالف. بس خلي بالك السكندر ساوند نورمال سبليتنج. نورمال سبليتنج فين؟ بس تسمع السبليتنج فين؟ بسمع السبليتنج على البلمونري اريا، يعني السكندر ساوند او سبليتنج. ولو سألك بتسمع السبليتنج فين، بسمعه فقط على البلمونري اريا. ليه؟ لان الاورتيك فالف بيقفل قبل البلمونري فالف. ليه؟ لان البريشر في الاورتا اكبر من البريشر في البلمونري، فالليفت فنتريكل اقوى من الرايت فنتريكل، فبيخلص شغله بدري. وفين؟ وبيست هيرد، خلي بالك بيست هيرد يعني احسن مكان يتسمع فيه. هو بيتسمع في كل الاريا، لكن احسن مكان يسمع فيه على البيز اوف ذا هارت، اللي هي مكان الاورتيك اريا، اللي هي كلمه فيرست اورتيك اريا، اللي هي السكند، اللي هي الرايت سكند انتركوستال سبيس، والبلمونري اريا اللي هي ليفت سكند انتركوستال سبيس. وطبعا اتفقت معاك في البلمونري اريا احسن حته يتسمع فيها السبليتنج. لما تيجي تعلق على الهارد ساوند، سواء كان الفيرست او سواء كان السكند، هتعلق على حاجه اسمها الانتنستي، هل هو نورمال ولا مافل؟ مافل يعني ضعيف يا اولاد. طب وايه اللي يضعفه؟ الميترال والترايكاسبيد ريجرش. تمام. طب وايه اللي يضعف السكند هارد ساوند؟ الاورتيك والبالمونري ستينوزس. يعني الريجرج الارتجاع يضعف الفيرست، والاستينوزس دي يضعف السكند. تاني، الريجرج الارتجاع يضعف الفيرست، والاستينوزس يضعف السكند. طب مين اللي هيعمل اكسنتويتد؟ الفيرست الاستينوزس يقوي الفيرست، والسكند مين اللي يزوده؟ الهايبرتنشن. الهايبرتنشن يعني البلمونري والسيستميك هايبرتنشن، او الدايلاتيشن اوف اورتيك اوف بالمونري ارتري. يبقى دي برضو سؤال ممكن يجي في الام سي كيو. مين اللي يضعف الفيرست؟ اللي يضعف الفيرست الريجرش. مين اللي يضعف السكند؟ الاستينوزس. مين اللي يزود الفيرست؟ يبقى الاستينوزس. مين اللي يزود السكند؟ يبقى الهايبرتنشن او الدايلاتيشن اوف بالمونر ارتري. طب مين اللي يخلي الانتنستي فاريبل؟ يعني ايه فاريبل؟ يعني مره عاليه ومره واطيه، مره عاليه ومره واطيه، الاتريال فايبريليشن. طيب اللي هو دي نوع من انواع الاريزميا، والشرح موجود عندك في المحاضره الكبيره. مين يخلوا لي ميتاليك؟ ميتاليك يعني ايه؟ يعني تيك تاك تيك تاك، تحس زي كده الصوت اللي انا هعمله ده كده. كده يبقى ميتاليك، كأنك اتنين معدن بيخبطوا في بعض. طبعا البروستاتيك فالف، الصمام الصناعي، لو انا غيرت الصمام عملت عملية قلب مفتوح وشلت الصمام الطبيعي خلقة ربنا، وحطيت ميتاليك فالف تاني، هيديني التيك تاك ساوند. ايه الاديشنال ساوند اللي ممكن تسمعها؟ انا عاوز بس كلمة ثيرد هارت ساوند، فورث هارت ساوند، اوبن سناب. وهتلاقي عندك حاجة تاني هنا كده اسمها ايجكشن كليك، وعندك حاجة اسمها ميتاليك كليك، وانا ضفت لك حاجة تانية اسمها الرب. يبقى لو سألك ايه هم الاديشنال ساوند؟ يعني ايه ثيرد هارت ساوند؟ ثيرد هارت ساوند ده بيحصل ايرلي دايستوليك، وبيتسمع على الميترال والترايكاسبيد اريا، وبيحصل ديورنج الماكسيمم فيلينج فيس. يعني ايه كلمة الماكسيمم فيلينج فيس؟ اللي هو 70% من البلاد اللي هم نازلين من الاتريوم للفنتركل.
لو انت شفت محاضرة الشرح الطويلة كده هتلاقي عندك انه الدم بيكون موجود جوه الاتريوم. الاول بيحصل ايه؟ 70% من كمية الدم دي بتنزل بالبريشر جريدينت بس. ال 70% لما بينزلوا بيعملوا فايبريشن في الوول اوف ذا فنتركل. الفايبريشن ده بيديني ثيرد هارت ساوند، نورمالي مش مسموع. يبقى هنا طبيعي مش مسموع. تمام. طب هو بيقول لي فين مكانه في الكاردياك سايكل، فبقول له ادي الفيرست ساوند وادي السكند هارت ساوند. فيرست ساوند يعني كلوجر اوف ذا mitral and tricuspid valve، وبعديها بيحصل اوبننج اوف اورتا، فبيحصل بعديها السيستول. عشان كده قلنا ان هي دي beginning اوف سيستول. وبعد كده هنا الدم بيطلع في السيستول، وبعد كده نعمل كلوجر اوف ذا اورتك اند بالمونري فالف. عشان كده قلنا البيجين اوف دايستول. بعد كده بنفتح الميترال والترايكاسبيد فالف فنبتدي الدايستول. في الدايستول هنا ال 70% بينزلوا بالبريشر جريدينت، يبقى ده مكان اس 3. يبقى اس 3 ايرلي دايستوليك او مين دايستوليك، بيتسمع اكتر على الميترال والترايكاسبيد اريا، وبيحصل نتيجه الماكسيمم فيلينج اللي هو 70% جاش اوف بلاد. وده يتسمع افتر اس 2 زي ما انت شايف على الرسمه. طب ايه اللي بيخليه بقى يتسمع؟ حاجه من اتنين: يا اما زياده في الفوليوم، يعني فوليوم اوفرلود، يا اما دايلاتيشن في الهارت. زياده في الفوليوم ودايلاتيشن في الهارت، الاتنين دول الفوليوم اوفرلود والدايلاتيشن في الهارت بيحصلوا مع الهارت فيلير، او ممكن يحصلوا مع الانيميا على فكره. لكن هم هنا عندك انت مكتوبين مع كلمه الهارت فيلير. وعلى فكره نورمال مسموع في الاطفال، يعني في النورمال، يعني لو سمع نورمال بيتسمع نورمال في الاطفال. اهو الراجل كاتبها فوليوم اوفرلود، تمام، او فنتريكولار ديسفانكشن. كلمه فنتريكولار ديسفانكشن دي يعني ايه؟ يعني دايليتيشن اوف ليفت فنتريكل. انا قلت لك كده اهو، دايليتيشن وفوليوم اوفرلود. طب والدايليتيشن والفوليوم اوفرلود دول الاثنين دول مع بعض بيتعملوا في مين؟ في الهارت فيلير. او في حالات ايه تاني؟ الانيميا، او في حالات الهايبر دايناميك سيركيوليشن. يبقى في حاجتين يا اولاد عشان ما تنساهمش، ايه الحاجات بتاعت الثيرد ساوند؟ واحد ايرلي دايستوليك، اتنين مايترو تراكاسبيد اريا، تلاتة ماكسيمم فيلينج ستيج، أربعة افتر السكند هارت ساوند، خمسة بيحصل نتيجة الفوليوم اوفرلود والفنتريكولار دايلاتيشن بس. طب ايه الامراض اللي تعمل فوليوم اوفرلود وفنتريكولار دايلاتيشن؟ هارت فيلير، انيميا، هايبر دايناميك سيركيوليشن. اس 4 بيحصل هنا عشان نكون عارفينه بس في الاول قبل ما نقرا. يبقى هو ليه الدايستوليك؟ برضه بيتسمع على الابيكال والميترال اريا جاست بيفور اس 1، قبل اس 1. طب وده مين اللي بيعمل اس 4؟ هتقول له كده فورسد اتريال كونتراكشن اجينست ستيف فنتركل. طب وامتى الفنتركل يبقى ستيف؟ امتى الفنتركل ستيف؟ لا، امتى الفنتركل يبقى ناشف؟ في البلمونري ستينوزس، في الاورتيك ستينوزس، في الهايبرتنشن. سواء كان بالمونري هايبرتنشن، ليه؟ اللي بيعمل هايبرتروفي اوف فنتركل. طبعا هايبرتروفي اوف مش ليفت بقى، ما هو ليفت ورايت، ما هي عشان البلمونري يبقى ليفت ورايت فنتركل، او في الاكيوت مايوكارديال اسكيميا، او في الكارديو مايوباثي. ويسموها اتريال جالوب، دي اسمها فنتريكولار جالوب. يعني الاسم التاني بتاع الفنتريكولار جالوب، ودي يسموها اتريال جالوب. طب ليه حط كلمه اتريال؟ لان هي نتيجه انه ولا يحط فوق كلمه فنتركل، لانه اس 4 قلت لك بتيجي نتيجه فورسد اتريال كونتراكشن اجينست ستيف فنتركل، فالسبب المباشر فيها الاتريال. عشان كده سماها اتريال جالوب. طب وليه سمى الثانيه فنتريكولار جالوب؟ لان الدم نازل فبيعمل فايبريشن في الفنتركل. الاتريال ملوش دور، هو 70% بينزلوا بالبريشر جريدينت، فسمى دي فنتريكولار جالوب وسمى دي اتريال جالوب. طيب يعني ايه كلمة جالوب؟ جالوب يعني صوت جرية الحصان. اكتب كده، جالوب يعني صوت جري الحصان. وامتى يحصل جالوب؟ جالوب لما يكون معايا اس 3 او اس 4 زائد التاكيكارديا. يعني بص انا لو معايا اس 3 اس 4 او اس 4 بس بيبقى ايه؟ تريبل. يبقى لو انت معاك سامع اس واحد واس اتنين زائد اس تلاتة اور اس اربعة ومفيش تاكيكارديا، اسمها تريبل ريزم. اسمها تريبل ريزم، 3 دقات. تمام. طب لو حصلت مع ال3 دقات دول، لا مش الاغنيه، ال3 دقات دول مرض. يعني انت دكتور، 3 دقات عند كل الدنيا اغنيه، عندنا احنا مرض. طب انت لو انت حصل معاهم تاكيكارديا يبقى اسمها جالوب ريزم، يبقى اسمها جالوب ريزم. يبقى جالوب ريزم عباره عن ال3 دقات زائد التاكيكارديا اللي هو التريبل ريزم اهو. تريبل ريزم اللي هو اس واحد واثنين وثلاثه او اربعه بس من غير تاكيكارديا. لو حطيت عليهم تاكيكارديا يبقى اتقلت الى جالوب ريزم. ده بيحصل مع ايه؟ مع اس 3 جالوب ريزم مع الهارت فيلير، سواء كان رايت وليفت هارت فيلير. واس 4 مع الهايبرتنشن زائد التاكيكارديا، وهنا زائد التاكيكارديا. ليه سموها كده بروتو؟ بروتو يعني ايرلي، والبري يعني بري سيستوليك. هنا بروتو دايستوليك. بروتو يعني ايرلي دايستوليك. كلمه بروتو ايرلي دايستوليك. واحنا قلنا
الراجل ده اير دايستوليك، يعني بدل ما يكتب لك كلمه اير دايستوليك كتب لك بروتو دايستوليك، حطه فوق بروتو ايرلي دايستوليك. تمام. وهنا قال ايه؟ ليت دايستوليك او ما قبل اس واحد. فسبق بري يعني ما قبل، ما قبل سيستول، يعني يا اما دي ليت دايستوليك يا اما بري سيستوليك، الاثنين يمشوا مع بعض كويس جدا. يبقى فهمت يعني إيه كلمه بروتو؟ يبقى هو بروتو يعني ايرلي دايستوليك، عشان كده اسمه بروتو دايستوليك. وهنا سموها بري سيستوليك، بري يعني ما قبل السيستول، ما قبل يعني ليت دايستوليك، ليت دايستوليك وبري سيستوليك. وكمان هنا ده ما تنسوش ان ده اسمه فنتريكولار جالب وده اسمه اتريال جالب. طب يعني ايه كلمه سمشن جالب؟ لا بقى، ده عيان حصل له اس 1 واس 2 واس 3 واس 4، ودي بتحصل في العيانين اللي يكون عنده هايبر تنشن فادتني اس 4، وكومبليكيتد باي هارت فيلير تديني اس 3. يبقى العيانين حصل فيهم اربع ساوند، سمشن ساوند يبقى اربعه. يبقى تريبل ساوند انا سامع ثلاثه ساوند بس من غير تاكيكارديا. الجالوبريزم يبقى سامع ثلاثة ساوندز مع تاكيكارديا. طيب السمشن ساوند يبقى انا سامع واحد واثنين وثلاثة واربعة مع بعض، ودي هتحصل في حالة مشهورة جدا، واحد عنده هايبرتنشن ودخل في هارت فيلير، او سكيميك هارت ديزيز ودخل في هارت فيلير. ايه تاني الساوندات اللي ممكن نسمعها؟ نسمع حاجات دي لغايه ما ناخدها في سنه خمسه بالتفصيل. اوبن سناب معناها opening of fibrotic mitral or tricuspid valve. Opening of fibrotic or tricuspid valve. تسمع في الميترال ستينوزس وفي الترايكاسبيد ستينوزس، او تسمع في الدايستول ما بين اس 2 وما بين اس 3. هنا ادي هنا اس 1 اس 2، ادي السيستول ادي الدايستول. الاوبن سناب لو موجوده، لو موجوده هتتوجد هنا، ادي هنا كده، ادي السناب سناب. سناب ما تنساش ان هنا كان المفروض تتوجد اس 3 اللي هي بروتو دايستوليك الفنتريكو، هنا كانت موجوده اس 4، يبقى دي الاسنان. طب يعني ايه ايجكشن سيستوليك كليك؟ الكليك موجود هنا اهو، opening of fibrotic pulmonary او aortic valve، وهيتسمع في الاورتيك ستينوزس وفي البلمونري ستينوزس، وهي هتبقى سيستوليك. ادي هنا كده اسمها كليك، اسمها ايجكشن كليك. طب في كليك هنا اسمه مايترال كليك، مايترال كليك اللي بيتسمع على المايترال فالف، وده بيكون في مرض اسمه مايترال فالف برولابس، وبيتسمع على الايبكس. يبقى السناب فين مكانها؟ هقول لك اهو، السناب اهو اهو، ده اسمه السناب. السناب ده ايه؟ بيجي نتيجة الاوبننج اوف الفايبروتيك مايترال اند تراكاسبيد فالف، ويتسمع في المايترال والتراكاسبيد ستينوزس، ويتسمع على المايترال والتراكاسبيد اريا. طب الايجكشن كليك بيتسمع نتيجة الاوبننج اوف فايبروتيك بالمونري اند اورتيك فالف، ويتسمع في السيستول ويتسمع ايرلي سيستوليك. طب في عندي حاجة اسمها مايترال كليك، يتسمع اوفر المايترال اريا، ويكون نتيجة الميترال فالف برولابس. الرب ده هيتسمع في في اوفر ذا بير اريا زي ما هناخد دلوقتي. طيب لو انت عندك ميرمر، اتفقنا كلمة ميرمر معناها ايه؟ turbulence of blood flow. blood flow due to turbulence of blood flow cause of ايه؟ ما organic murmur. organic يعني في باثولوجي، في باثولوجي في الهارت، والباثولوجي ده هو اللي عمل التربلنس اوف فلو اللي هو الكاردياك ليجن، سواء فالف ستينوزس او فالف ريجيرش او هارت ديفكت زي الفي اس دي الفنتريكولار سيبتال ديفكت، او الاي اس دي الاتريال سيبتال ديفكت، او البيتن داكتس ارتريوزس. هل في كونجينيتال عيوب خلقيه يا اولاد يعني؟ او ممكن يكون فانكشنال ميرمر. يعني فانكشنال ميرمر يعني نو باثولوجي في الهارت، ولكن في فوليوم اوفرلود، فالفوليوم اوفرلود على هيلثي فالف. يبقى عشان لو سالك ايه الفرق بين الاورجانيك والفانكشنال؟ الاورجانيك في باثولوجي، في ستينوزس، في ريجيرج، في كونجينيتال ديفكت عمل التربلنس. طب الفانكشن، الهارت سليم ما فيهوش اي باثولوجي ما فيهوش اي ديفكت، لكن الفوليوم اللي جاي للهارت كتير، فالفوليوم عطاني المرمر الايه الكتير، زي البريجننسي والانيميا، او اي واحد دخل في هايبر فوليميا. ازاي تعمل كومنت على اي ميرمر؟ بنعمل كومنت الميرمر ده بيحصل سيستوليك ولا دايستوليك. ولو بيحصل سيستوليك يعني انا بقول ادي الميرمر اهو، انا بسمع منطقه السيستول منطقه الدايستول. طب يا ترى هو حصل بان سيستوليك يعني في كل السيستول، ولا حصل بس في الايرلي بتاع السيستول، ولا حصل بس في اللي بتاع السيستول؟ ولو دايستوليك حصل ايرلي دايستوليك ده الاورتيك ريجرش، ولا ميد دايستوليك ده الميترال ستينوز، ولا ليت دايستوليك اللي هو السيفير مايترال ستينوز. تمام. لكن هنا مثلا بان سيستوليك يبقى المايترال ريجرش، او هنا الايرلي سيستوليك يبقى مثلا عندي هنا الايرلي سيستوليك ممكن يكون البلمونري ستينوزس، ده ممكن يكون اورتيك ستينوز. كاركترستيك يا ترى هو صوت خشن جدا ولا صوت سوفت؟ ده رقم واحد.
blowing زي انك بتنفخ في انبوبه، blowing يعني بنفخ في انبوبه. rumbling يعني صوته كانه حجر بيتدحرج على جبل كده، ده rumbling. ولا ماشينري زي كده الغساله اللي هي بتغسل، الغساله دي وهي بتغسل. او ميوزيكال، ميوزيكال يعني زي صوت كمانجا. ولا سيجول يعني زي صوت موج البحر. يبقى سيجول ده صوت موج البحر، ميوزيكال زي الكمانجا، ماشينري يعني زي صوت الغساله اللي هي فاكرين الغساله بتاعت زمان يا ولد، مش فول اوتوماتيك، اللي هي الغساله اللي بتلف دي، ايه اللي هي يعني الغساله صوتها خشن يعني. ماشي. رامبلينج ده صوت حركه الحجر على الجبل كده. بلوينج انك بتنفخ في انبوبه. هارش صوت خشن جدا. سوفت صوت ناعم جدا. فين احسن حته بتسمع فيها المرمر وبيراديت وبيسمع فين؟ الجريدنج الانتنستي هو درجه اولى لغايه درجه 6. اسوشيتد هل مع ثريل ولا لا؟ وكلمه ثريل معناها بالبابل ميرمر، وخد بالك من دي في الام سي كيو. ايه اللي ممكن يزود الانتنستي اوف ميرمر وايه اللي ممكن ان هي يقلله؟ هنا بيقول لي مثلا التايمنج اوف ميرمر، ايه اشهر انواع ميرمر بتحصل في السيستوليك؟ اه ما بين السيستوليك هنا دي كده. فقال لي في ميد سيستوليك اللي هو البلمونري ستينوزس والاورتيك ستينوزس، وفي حاجه اسمها بان سيستوليك يعني بيحصل في كل السيستول. الميترال ريجيرش تنفع، الفي اس دي تنفع، الترايكاسبيد ريجيرش تنفع. تمام. طبعا الاورتيك ستينوزس على الفيرست اورتيك اريا، البلمونري ستينوزس على البلمونري اريا، الميترال ريجيرج على الميترال اريا، ترايكاسبيد ريجيرج على الترايكاسبيد اريا، الفنتريكال في اس دي بارسترنال. توفير ميرمر ممكن يحصل في الدايستول زي ما اتفقنا. ايرلي دايستوليك الاورتيك ريجيرج والبلمونري ريجيرج، الميد دايستوليك الميترال ستينوزس والترايكاسبيد ستينوزس. تمام. ممكن يحصل ميرمر كونتينوس. يعني ايه كونتينوس؟ يعني يحصل دايستوليك وسيستوليك بيتان داكتس ارتريوزس. يعني ايه كلمه بيتان داكتس ارتريوزس دي؟ يعني بص كده، انا عندي ادي الاورطه اهو، وعندي هنا كده، هنا دي كده، هنا عندي ده البلمونري ارتري. هتلاقي ان في شنط ما بين الاورطه والبلمونري ارتري، شنط ما بين الاورطه والبلمونري ارتري، تاني اسمها ايه؟ بيتان داكتس ارتريوزس. قناه مفتوحه ما بين، عشان كده الدم بيمشي من الاورطه للبلمونري. ده بيمشي دورينج الدايستول ودورينج السيستول. وده يتسمع في انفرا كلافيكولار اريا. الفراكشن راب مش ميرمر، يعني انا معترض ان يتحط تحت الميرمر يعني. الفراكشن راب واحد من ضمن الاديشنال ساوند اللي بتتسمع في البير اريا اكتر. تمام. فين اللوكيشن اوف الماكسيمم؟ احسن حته تسمع فيها الميرمر فين؟ الميرمر اللي طالع من الميترال ستينوزس والميترال ريجيرش، احسن حاجه تسمعه على الميترال. الترايكاسبيد ستينوزس ترايكاسبيد ريجيرش، احسن حاجه يتسمعوا على الترايكاسبيد. الاورتيك ستينوزس يتسمع على الفيرست اورتيك اريا. الاورتيك ريجيرج يتسمع على السكند اورتيك اريا. البلمونري ستينوزس والبلمونري ريجيرج يسمع على البلمونري اريا. فين البلمونري اريا؟ ليفت سكند سبيس. فين الفيرست اورتيك اريا؟ رايت سكند سبيس. فين السكند بالمونري اريا؟ ثيرد ليفت سبيس. فين الميترال اريا؟ ليفت فيفث سبيس ميد كلافيكولار لاين. فين التراكاسبيد اريا؟ ليفت لور سترنال بوردر اوبوزيت تو الفورث وفيفث انتركوستال سبيس. تمام. طب وراديت دي الاوريجينيت، الكواليتي بتاعته ايه؟ بلوينج يعني انت بتنفخ في انبوبه، الميترال ريجيرش. هارش يعني خشن جدا، يبقى انت عندك بتبقى الاورتيك ستينوزس. رامبلينج اللي هو الميترال ستينوزس. ميوزيكال ممكن يكون الاورتيك ريجرش. طب الانتنستي، انا عندي الانتنستي صوت من 1 ل 6. رقم صوت جريدنج 1 ده ضعيف جدا، فيري فين، ضعيف جدا. يعني ايه ضعيف جدا؟ يعني يتسمع بالعافيه بودن هايبر اكسبيرينس بسماعه جميله جدا في عنبر. بص ما فيش غيرك انت والعيان موجود في الاوضه، بص ترمي الابره ترن لولا يتسمع. طب ايه جريد 2 اللي هو فينت، بدل ما كان فيري فينت اللي هو فينت. يعني ايه؟ يعني مرمر ضعيف لكن ممكن يتسمع باي ودن، يعني سواء كان ودنك انت او ودن اكسبيرينس، يعني مش هتفرق، بسماعه كويسه بس في وجود زيطه في العنبر. 3 اللي هو اوديبل ميرمر، يعني ميرمر موجود ويتسمع بأي ودن وبأي سماعة. يبقى بص، هنا ضعيف جدا يتسمع بأحلى سماعة ودكتور يبقى عنده هاي اكسبيرينس، وهو والعيان في أوضة لوحديهم.
هنا ميرمر ضعيف يتسمع بأحلى سماعة بودن اكسبيرينس، لكن ممكن يسمع في العنبر وسط عيانين فيهم زيطة يعني. هنا بقى هنا ميرمر قوي، فأي حد ممكن يسمعه سواء كان طالب أو دكتور أو عنده خبرة كبيرة وبأي سماعة. رقم أربعة، الميرمر ده مع ثريل. ثريل يعني بالبابل ميرمر، يعني بقي الميرمر قوي لدرجة إنه بقي مسموع ومحسوس كمان. طب خمسة، يبقى ميرمر ممكن إن هو قوي جدا ومعاه ثريل وممكن يتسمع بأضعف سماعة. ستة، اوديبل هو ان الستيثوسكوب اترفعت على الشاشه، يعني لو انت حتى مش حاطط السماعه على صدر يعني سامعه بودنك يعني، يعني حتى السماعه مش محطوطه على شاشه العيان، انت سامعه بودنك. ده قوي جدا ويكون زي الفي اس دي في الاطفال. طيب هو لو فيلوسيتي يعني لو بيتش زي الميتال ستينوزس، ولا وهنا لارج دايستوليك بريشر جريدينت، او هاي بيتش زي الاورتيك ريجرش، يعني هو بيكون حاد ولا خفيف. وده بيكون على حسب إيه سرعة سريان الدم، وده بيفرق بين البريشر جريدينت في التو شامبر اوف ذا هارت. البير اريا، يبقى هي دي الاريا الوحيده اللي في الهارت اللي مش متغطيه باللنج، ودي موجود قصاد سبيس رقم 4 و5 في الناحيه الليفت، جاست ادهرنت لازقه في الاسترنال بوردر. 4 و5 لازقه في الاسترنال بوردر. ودي الاريا اللي بنسمع فيها ايه الحاجه اسمها اسف بيريكارديال راب اهو. اهو الرب، دي الاريا بتاعت الرب. عشان كده قلت لك الرب انا مش مقتنع بيه، او مش صح ان انا احطه مع الميرمر يعني. لا، هو الرب ده مش ميرمر، الرب ده اديشنال ساوند، وهو بيتسمع فين؟ اوفر البير اريا. وده انديكيت لايه؟ المفروض ان البريكارديال لاير دي سموث لاير، فلما بيحصل حاجه اسمها بيريكاردايتس، فالبيريكاردايتس ديت بتبقى خشنه، فبتعمل حاجه اسمها رب اللي هو الاحتكاك او الفراكشر. يبقى طب الاريا دي تلاقيها فين؟ بص كده اهو، نوت كفر باي ذا لانج، كويس، هي موجوده كده وموجوده في الاريا قصاد الليفت ستيرنال بوردر. الليفت جاست ليفت تو الاسترنال بوردر بتوين سبيس 4 و5. فانا كاتب 6 مش هتفرق. ومهمته ايه؟ تسمع بريكارديال راب. ليه؟ لانه البلوريسي بتدي بريكارديال راب، والبريكارديال بيدي بريكارديال راب. فدلوقتي لو انا سمعت راب اعرف ده جاي من بلورال بريكارديوم، اروح لحته الهارت اللي هو العيان الهارت مش متغطي بيها. وعلى فكره العيان المفروض يبقى سيتنج، يعني العيان مميل وبتتسمع بالديافرام عشان لو سالك، ويبقى ستوب اوف بريزنج يوقف النفس. لازم نسمع البيز اوف ذا لانج بقى، بنسمع اللي هو اللانج بقى، بنعمل شيست سكالتيشن بقى، نبعد عن الهارت خالص، لكن سكالتيشن ذا لور بارت اوف ذا باك اوف ذا لانج، بنسمع ظهر العيان عشان حاجه اسمها انسبيراتوري فاين كريبيتيشن، ودي علامه ليفت سايد هارت فيلير، بالمونري فينوس كونجيشن، واللي بيحصل مع الليفت سايد هارت فيلير. ده كان مراجعه الاوسكالتيشن.